الدكتور احمد مصطفى كامل قال لك الدكتور عبد الناصر حرق نمبر 1. الدكتور طه عبد الوهاب كان محمد الباز بيساله بيقول له مين القارئ اللي بيعجبك؟ قال له الدكتور عبد الناصر حرق نمبر 1. والله انت نمبر 1 بس ما ينفعش كده يا اخي، والله انت نمبر 1. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها كيف بنيناها وزيناها كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج والأرض مددناها وألقينا فيها